معركة بن جوين، الهولوكوست العراقي الذي كبد إيران 20,000 جندي في عملية واحدة. خلال حرب الخليج الأولى التي دامت نحو عقد من الزمن بين العراق وإيران، كان لكل من قوات البلدين استراتيجيته ونهجه الخاص في الحرب. فما بين جيش العراق الكبير من حيث العدد وأسلوب العراق المميز في جر الخصوم إلى كمائن لا تبقي ولا تذر حكايات لا تنتهي. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو واحدة من أكثر المعارك دموية على الجبهة العراقية، درة المعارك، وهي سلسلة من العمليات العسكرية المتزامنة التي شنتها قوات إيران تجاه الأراضي. تتوزع العمليات على 8 محاور، يحمل كل محور منهم اسم فجر، ويليه رمز عددي يبدأ من 1 وحتى 8. انطلقت العمليات 8 مع حلول منتصف شهر أكتوبر من عام 1983. حاولت إيران تشتيت تركيز القوات العراقية المدافعة على طول الحدود لتحقيق أي خرق في الجبهة يمكنها من التوغل في الأراضي العراقية، ومن خلال هذا الخرق يمكنها تركيز قواتها في مواصلة التقدم والعمل على إحداث خرق آخر في موضع آخر تكون القدرة الدفاعية فيه أقل كفاءة. ولسوء البخت الإيراني فقد كان توقيت العمليات الشتوي من حظ المدافعين في ملعبهم، فأهل مكة أدرى بشعابها، والعراقيون أدرى بأرضهم وتضاريسها وطرق الوصول الآمنة للجبهات، على عكس القوات الإيرانية المهاجمة التي تهاجم قواتها في أراضٍ لم يتمكنوا من استطلاعها كما يجب. أخذت عمليات فجر منحى معارك الكر والفر لأيام، هجمات يعقبها هجمات مضادة، وهجمات وهمية وهجمات فعلية، منها ما كان يصطدم بالدفاعات والكمائن العراقية، ومنها ما كان يحقق فيه الطرفان توازنا في السيطرة. واحدة من تلك عمليات فجر كانت قصيرة للغاية مقارنة وملحمية وأكثر دموية. وعلى الرغم من الثقل الإيراني في تلك الواقعة، والتي كان من المتوقع أن تنجح إيران في فتح ثغرة من جبال بن جوين، إلا أن ما حدث لم يكن في الحسبان. وما إن انجلى ظلام الليلة الأولى من معركة فجر 4 وتواردت الأنباء لمسامع القادة الإيرانيين الذين تلقوها كما الصاعقة، حتى إن بعض منهم لم يتمكن من كبت دموعه لما لقوه من خسارة. فجر 4 حشدت إيران ما مجموعه 8 فرق عسكرية في عملية فجر 4، منها فرقتان من الحرس الثوري الإيراني وفرقتان من قوات الباسيج، وذلك على امتداد 160 كيلومترا في الجبهة المقابلة لمدينة السليمانية العراقية. وفي 19 من أكتوبر عام 1983 انطلقت العملية مركزة على جبهة بن جوين في ممر جبلي يقطعه جبل هرزلة وجبل حديد العراقيين بشكل متصالب. في تمام 5 صباحا انطلق أكثر من 5,000 فرد من قوات الباسيج غير الشرعية باتجاه الدفاعات العراقية، وهم يرتدون أكفانا بيضاء ويحملون سيوفا ويرددون شعارات قومية وطائفية. وما إن وصلوا إلى حقول الألغام حتى بدأوا بإبطالها وتفجير الألغام بأجسادهم. وقد نجحت الموجات البشرية المتتالية تلك في تعطيل نحو 80% من حقول الألغام العراقية، لتليها في 8:30 موجات أخرى لمقاتلين من الحرس الثوري لم تكن مهمتهم قتالية بعد، حيث دخلت مجموعات المقاتلين عبر دراجات نارية تحمل كل دراجة 3 جنود، وقاموا بنشر شبكة كبيرة من مكبرات الصوت مربوطة مع بعضها البعض، وبثوا عليها لطميات شيعية تعرف باسم عزاء الإمام الحسين بصوت رادود عراقي وبلكنة عربية وعراقية واضحة. في الحقيقة لم يكن هناك تفسير عسكري لهذه العملية، لكن يعتقد بأنها نوع من الحرب النفسية ودافع عقدي للمجموعات المهاجمة التي ستصل إلى نقاط التماس. وأغلب الظن أن الاستماع لمثل تلك اللطميات في مثل تلك الظروف كان سيزيد القوات المهاجمة حماسا، إلا أن قذيفة هاون عراقية تمكنت من تدمير مجموعة البطاريات وجهاز الأمبليفاير الرئيسي بعد 20 دقيقة فقط من تشغيله،
وانسحاب مجموعات الدراجات من الوادي. حتى الساعة 9 من مساء اليوم ذاته كانت فرقة مدفعية إيرانية مؤلفة من 60 مدفعا تقصف مواقع تحصينات القوات العراقية وتمشطها بتصويبات نارية متزامنة، حيث كانت تقصف المدافع 60 كلها في لحظة واحدة، ثم تعدل مجال الرمي لتقدمه مسافة 10 أمتار، ما أجبر القوات العراقية على الانسحاب إلى الخطوط الخلفية الأكثر تماسكا، مع الإبقاء على دشم الرشاشات دوشكا 12 و7 ملم و14 و5 ملم، ومدافع الهاون قصيرة المدى والمحمولة، وطواقم الصواريخ الموجهة من طراز كورنيت وبي 9. وتتميز هذه الطواقم بقلة عددها وصغر معداتها القتالية التي يمكن إخفاؤها ضمن التحصينات الآمنة وإعادة تجهيزها للعمل بسرعة متناهية، كما يمكن المناورة بها بشكل محمول من قبل الأفراد. إلى جانب ذلك، أرادت القوات العراقية تضليل القوات الإيرانية عبر إيهامها بأنهم أخلوا مواقعهم وانسحبوا منها إلى جرف صخري يبعد عن الموقع الأول مسافة 8 كيلومترات، حتى تزج إيران بكامل مجموعات الاقتحام لديها ويقع مباشرة في مرمى نيران القوات المتحصنة في الموقع الأول. وهنا يبرز فصل جديد من مهارة العراقيين في جر خصومهم إلى كمائن الموت المحكمة. وبالفعل دب الحماس في صفوف الإيرانيين، وانطلقت وحدات المشاة والمشاة الميكانيكية باتجاه المواقع التي كان من المفترض أن تكون خالية من القوات العراقية. ومع اقتراب الوحدات لمسافة قريبة من خط التماس الأول، أوقفت إيران التمهيد المدفعي لكي لا تصيب نيران المدفعية قواتها، مما أتاح بعض الوقت لمجموعات الكمائن في إعادة تموضعها في دشمها وتحصيناتها على 3 سفوح جبلية تطل على ممرين في الوديان أسفلها. وخلال اشتباك ليلي امتد من الساعة 1 ليلة 20 من أكتوبر وحتى 4 فجرا، كانت المدفعية العراقية تستهدف خطوط الإمداد والإجلاء ومجموعات المهام الخاصة العراقية التي أعدت الكمائن. كانت حرفيا تقوم بحصاد 5000 مقاتل إيراني لا يعرفون من أي جهة تنصب عليهم النيران، محاصرون في واديين 2 وتحت سطوة نارية دون أي تحصينات يمكنهم الاحتماء بها. ويروي الملازم بسام شكري الذي شارك في عملية الدفاع بدور رامي دوشكا في مذكراته عن تلك الليلة بأن صراخ وعويل الجنود الإيرانيين كاد أن يعلو على صوت الاشتباك. ويضيف أيضا أنه وبحلول 5:30 فجرا ومع زوال عتمة الليل وحلول ضوء النهار، كان الوادي الواقع أمامه مليئا بالجثث والأشلاء. ورغم قساوة المنظر، إلا أن العراق حقق نصرا مميزا في كسر رأس حربة الهجوم والتصدي له بخسائر شبه معدومة. خلال ساعات النهار قامت القوات العراقية بإعادة انتشارها في الموقع الأول، وقد عززت تواجدها بالأفراد والعتاد والذخائر والمؤن وسط تبادل قصف مدفعي غير كثيف. كما قامت القوات العراقية بالنزول إلى الوديان وأسرت الأحياء من القوات الإيرانية واستولت على الأسلحة والذخائر والمركبات والدبابات وسحبوها إلى مواقعهم. وأعطوا مهلة للقوات الإيرانية بدخول مجموعات بأعداد محدودة وبالأسلحة الفردية لسحب جثث القتلى التي تجاوزت في الهجمات البشرية الأولى والهجمة القتالية 7000 جثة. استغلت إيران عملية الإجلاء وتقصدت التباطؤ في إنهاء المهمة لكسب الوقت الذي عملت خلاله على جلب المزيد من التعزيزات والقوات، وتمركزت على مسافة أقرب من المسافة التي انطلق منها الهجوم الأول. ولمدة 3 أيام بقي حال جبهة بنجوين كما هو، تبادل قصف مدفعي متقطع وأقرب ما يكون إلى الهدوء. استغل قادة الميدان من كلا الطرفين هذه المدة في الإعداد والتخطيط وتوزيع المهام القتالية على الجنود والكوادر الخاضعة لتصرفهم. وفجر 24 من أكتوبر شنت فرقتان من تشكيل فيلق كهرمان في الحرس الثوري الإيراني بقيادة العميد قاسم سليماني هجوما أعنف من السابق، وسط تمهيد صاروخي ومدفعي أيضا أعنف من السابق.
لكن المتغير الأهم في الهجوم الثاني أن الحرس الثوري سلك طريقا مغايرا للهجوم الأول، حيث عمد إلى تسلق الجبال وقطع الأشجار لفتح ممرات للدبابات ليكونوا بمحاذاة القوات العراقية أو بارتفاع أكثر عنها. وحقق الهجوم أولى نتائجه المرجوة، فقد وجدت القوات العراقية نفسها هذه المرة كما حال القوات الإيرانية في المرة الأولى، مما استدعى إخلاء الجبهة بشكل كامل والانسحاب مرة أخرى إلى الجرف الجبلي ضمن عملية إعادة تموضع مؤقت في مكان أكثر تحصينا. في هذه الأثناء توجب على العراق تدارك الموقف وصد الهجوم الثاني الذي كان يدير العمليات على الأرض قاسم سليماني شخصيا، وكان يتقصد التواصل مع قادة القطاعات والوحدات لأتفه الأسباب لرفع معنويات مقاتليه. وفي حال تمكن سليماني من شق الدفاعات العراقية فإن إيران تكون قد حققت هدفها الذي ذكرناه في مطلع الفيديو، والذي يقضي بخلق ثغرة في الدفاعات العراقية وعبور القوات الإيرانية والتوسع داخل العراق. وبالنظر إلى خطورة الموقف على جبهة بنجوين، أمرت القيادة العراقية بالتدخل الجوي العاجل، ودفعت ب20 طائرة مروحية من طراز MI-17 لدعم الجبهة، وكانت تتناوب كل 10 طائرات على التحليق ضمن تشكيل واحد، تصل كل 2 منها إلى الجبهة التي تتمركز فيها القوات الإيرانية، وتفتح كل طائرة منهما راجمتي صواريخ C5 في آن واحد. وما إن تنتهي هجمة الزوج الأول حتى يحل مكانه الزوج الثاني من التشكيل الأول، ومع انتهاء الزوج الخامس يكون التشكيل الثاني من مروحية MI-17 قد دخل منطقة العمليات. وخلال 5 أيام فقط سجلت كل طائرة ما مجموعه 112 طلعة جوية. وذكرت بعض الروايات حينها أن المروحيات العراقية استخدمت في أولى هجماتها على القوات الإيرانية الصواريخ المحملة بالغازات السامة، الأمر الذي أدى إلى انهيار القوات الإيرانية، وباتت الوحدات القتالية تنسحب من مواقعها وتخليها بمجرد سماع صوت المروحيات العراقية تتجه نحوها. وبحلول الأول من نوفمبر عاد الوضع على الجبهة كما كان قبل بداية الهجوم الإيراني، واستمرت محاولات التقدم الإيراني بوتيرة أخف حتى 12 من نوفمبر من العام ذاته. النتائج: خلال 23 يوما من القتال المتواصل تمكنت إيران من استعادة السيطرة على مساحة 160 كيلومترا مربعا، كانت قد خسرتها مسبقا لصالح القوات العراقية، ولم تتمكن من إحراز أي تقدم على حساب القوات العراقية ضمن أراضي العراق. في المقابل خسرت إيران أكثر من 19,000 قتيل من قواتها ومثلهم من الجرحى، ووقع في الأسر 6500 جندي. كما تمكنت القوات العراقية من اغتنام 450 مركبة عسكرية، من ضمنها دبابات وناقلات جند، بالإضافة للمدافع والرشاشات والصواريخ المحمولة. والأرقام الدقيقة تتحدث عن حجم الخسائر اللوجستية الإيرانية في ذلك الهجوم. وعلى الجانب العراقي خسر العراق نحو 2500 جندي، معظمهم من القوات الخاصة العراقية، وأكثر من 1000 جريح ومفقود. كما خسر العراق أحد المروحيات نتيجة خلل ميكانيكي أصابها أدى إلى تحطمها ومقتل طاقمها قبل دخولها منطقة العمليات، إضافة إلى خسارة نحو 200 دبابة ومركبة عسكرية، بين مدمرة ومعطوبة بفعل موجات القصف المدفعي الإيراني خلال الأيام ال5 الأولى، والتي كانت تنتهج سياسة الأرض المحروقة قبل الزج بمجموعات الاقتحام. تعتبر العملية فجر 4 نقطة ارتكاز الهجوم الإيراني، ومع فشلها توقفت العمليات ال7 المتبقية بشكل تام، وأنهت إيران مخطط درة المعارك لما لحق بها من خسائر فادحة في سلسلة العمليات ال8 المريرة والفاشلة بكل المعايير. وأنت عزيزي المشاهد، ما هو تقييمك للكمائن الحربية العراقية؟ وهل تعتقد أن انسحاب القوات العراقية أمام الهجوم الثاني كان مدبرا لزج القوات الإيرانية في مرمى المروحيات وصواريخ C5؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.